Hello hello, j'espère que vous allez bien كعلى خير كاملين بون درت هاد لا فيديو على ود سيدات شوبينغ سبيسيالمون باش نجاوب على لي كيسيون ديالكم اللي كنتو طرحتوا عليا فاش كنت سولتكم في واحد لا ستوري انستغرام. بغيت نبدا هاد لا فيديو بيان سور بان ريميرسيومون بزاف ديال الناس اللي فرحوني في هاد لا بيريود بزاف. اولهم نتوما اللي كتشوفونا بون الناس سورتو ديال انستغرام باسكو هما اللي كيكون عندي معاهم واحد لو ليان ديريكت، هما اللي كنهضر معاهم، هما اللي كنتبادل معاهم بزاف ديال الاراء وبزاف ديال الحوايج. بون ميرسي لكم كامل على التشجيعات ديالكم. اكثريه الناس القدام اللي كنعتبرهم اون فامي فيديل بزاف، ديما لدرجه انني كنعقل على بزاف ديال الاسماء بلي ميساج ديالكم. حاجه واحده اخرى كنقول مرحبا بالناس الجداد اللي جاو. جيسبر يعجبكم لو كونتوني ديالنا في انستغرام، لي فيديو اللي كنديروهم شويه فيهم لو كوتي فاني وكوتي كنبغيو نوصلوا به ان ميساج لي جون كوبل على الحويجات اللي خاصهم يتفاداوهم بوتيتر في العلاقات ديالهم، ولا خاصو يزيدوا يكثروا منهم دابخي التجربه الصغيره ديالنا. بون هادشي اللي كاين. وسي بما انني كنهضر على سيدات شوبينغ بغيت نبدا ان ريميرسيومون ليكيب ديال سيدات شوبينغ. جيسبر يكونوا كيشوفوا هاد لا فيديو سي الناس اللي كيكونوا مجموعين وكيديروا واحد لو كونتوني زوين بزاف باش كيعطيونا هذيك الحلقه اللي نتفرجوا فيها وما كنشوفوهمش، يعني ما كنعرفوش المجهودات ديالهم، مي هما الاساس ديال سيدات شوبينغ. بوركوا با بغيت نذكر صراحه الاسماء ديالهم لانهم يستاهلوا بزاف، سورتو رمزي اللي بزاف فيكم كتعرفوا اللي هو البرودكتور ديال ليميسيون. دونك كنبغي نوجه له تحيه. جيسبر يكون كيشوف هاد لا فيديو باسكو يستاهل، il fait beaucoup d'efforts, il travaille dur بزاف. وسي المخرج اللي هو رضوان حتى هو كيدير دي زيفور كثارين معانا. كان بالنسبه لينا الصديق والاخ صراحه في داك ليميسيون. كاين سيمو، كاينه سناء، حتى هما هذوك هما بحال كانوا لي بارون ديالنا، كانوا كيتهلاو فينا، كانوا كيسولونا فينا كل صباح، كانوا كيكونوا معانا كيشوفوا الاحتياجات ديالنا مالغري لي بوست اللي كانوا عندهم اللي هما دور وتيخصهم خدمه بزاف، الا انهم كانوا كيسولوا فينا كل نهار. وسي كان واحد لو كوبل جزائري، كانت واحد لا فام باش نقول لكم هذيك فريمون انا بور موا شي عندها واحد القلب بيض بزاف، سميتها اكرام. elle était hyper جونتي معانا وكانت اختنا وكانت كلشي. هي كانت ريسبونسابل على لا ديكو ديال البلاطو، ولكن كانت معانا اكثر من البلاطو، كانت كتحاول تسالي دائما داك الشغل ديالها في البلاطو ولا ديكو وداكشي باش كتجي كتشوفنا واش محتاجين شي حاجه واش بون ليكيب كامله كانت زوينه. مصور سعيد، مول الصوت عادل، المصورين كامل اللي كانوا تما كانوا واعرين بزاف. سيت اون ايكيب اللي كبيره واللي كانوا كلهم تيحاولوا يعاونوا بعضياتهم ويحاولوا انهم يطلعوا داك ليميسيون كاملين واعره. واحد كيعاون واحد، ماشي كل واحد كيخدم خدمته وصافي وتيقول ماشي سوقي، لا سي با دو تو لو كا. بحال نقول لكم اول مره كنشوف الناس كيخدموا او ميم طون فرحانين بالخدمه ديالهم. هادشي اللي كاين. نبدا نجاوب على لي كيسيون ديالكم. لا بروميير كيسيون هي كيفاش جاتك الفكره ديال المشاركه ولا كيفاش بوستوليتي سيدات شوبينغ. بون انا بوستوليت فريمون في الاول كاع، يعني فاش كانت اون فوا بدات لا باندانس ديال سيدات شوبينغ، فيك كانوا عندي لي زيكزامان هذيك لا بيريود ومازال عاقله، كنت فريمون كنحفظ. سي وادع اللي كان بوستولي لي، هو اللي كان حط لي زانفورماسيون كاملين ديالي، هو اللي كان كاع اختار لي فوتو اللي هما كانوا كيطلبوا. دونك تا من بعد عيطوا لي، المهم بيان سور قال لي راني درت لك باسكو كيعرف العلاقه ديالي شحال زوينه بالشوبينغ، شحال حنا البنات كيعجبنا هذاك الشيء. دونك عرف انه شي حاجه اللي غتعجبني، دونك بوستولا لي هو ما تشاورش معي بزاف، ولكن هو عارف شنو زعما كيعجبني. كيفاش كيمكن لكم تشاركوا حتى نتوما؟ بون سي سامبل. زعما انا شاركت بحال الناس، انا غير افوار مع الكونت انستغرام. بالنسبه للناس اللي كيسولوا ديجا، الناس اللي في الكاستينغ وداكشي ما كانوش عارفين انه عندي ان كونت انستغرام و سيتي با شي حاجه اللي كيمكن لك تمونسيونيها في داكشي. بون كاين واحد لو فورمولير اللي حاطينه في لاباج اوفيسيال ديالهم، كتدخل كتعمر لي زانفورماسيون، كيطلبوا منك تصاور لاج ديالك، الحاله العائليه وبزاف ديال لي زانفورماسيون. ابري هما كيختاروا الناس سولون لي كريتير ديالهم اللي حنا ما عارفينهمش الصراحه. يعني بور توا زعما راه تيعيطوا لك وصافي، كتمشي كدوز كاستينغ في كازا عندهم هما شي شويه صراحه كيجاوبوك. بون ماشي بزاف، بور موا كانت شي سيمانه ولا 15 جوغ
دوكو صافي هادشي اللي كاين. لا دوزيام كيسيون كانت على تليفون واش سيتي اوتوريزي ولا بصح انتردي. بون الناس اللي كانوا كيعرفوني في انستغرام في داك لا بيريود اللي كان فيها هاد التصوير عرفوا انه ما كنتش كنبان، دونك اوتوماتيكمون التليفون كان انتردي. دابا باش نشرح لكم، كنت عندنا البلاصه ديال التصوير اللي هو ستوديو، والبلاصه اللي كنباتوا فيها اللي هو لوبيرج. دونك لوبيرج كنا كنمشيو له فريمون معطلين حتى داك الوحده جوج ديال الليل، وكنوضوا بكري. كل نهار صراحه وفوقاش كنا كنوضوا جينيرالمون مره 7 مره 8 مره 9. كانت عندنا 15 مينوت فاش كنوصلوا لوبيرج، يعني مع داك الوحده ونص كانوا كيعطيونا 15 مينوت ديال التليفون، وكانوا كياخذوه غير بوغ غير دي زابيل، يعني كنت كنعيط لماما وبابا وادي صافي. والصباح عاوتاني مع داك 8 9 بحال هكاك لو طون اللي نوصلوا للاستوديو، يعني الطريق كانت عندنا 15 مينوت دو روت. دونك داك لي 15 مينوت كنا كنعيطوا. اون فوا كنا كنوصلوا للاستوديو سي فيني لي تليفون، ما كانوش كيبغيو كاع لي تليفون. الا كان كاع شي كا اورجون كانوا عاطين لي نيميرو ديالهم لي بروش ديالنا باش الا بغاو يوصلوا لنا شي حاجه ولا شي حاجه كيعيطوا لهم هما، ولا عاوتاني انا وقعت لنا شي حاجه الله يستر ولا شي حاجه كانوا عندهم لي نيميرو ديالهم باش الا كانت شي حاجه هما تيعيطوا لهم. دونك بوغ نو لي تليفون ديالنا ما كانوا فريمون كيغبروهم، ما كناش كنعرفوهم فينا هما. كانوا كيخافوا ان نصوروا شي حاجه ولا نخرجوا شي حاجه ولا تبقى عندك اون فوتو من بعد ولا. دونك كانوا عاطينا ان فوتوغراف اللي كنسلم عليه، كان كيصورنا كيف ما بغينا لي بوز اللي بغينا، ماشي ضروري في داك لا بوزيسيون ديال البلاطو، يمكن في جنياب ولا اونتر في ولا شي حاجه كان كيمكن له انه يصورنا باش من بعد يصيفطوا لنا لي فوتو. لا تروازيام كيسيون هي كي دايره الاجواء ديال التصوير. صراحه داكشي زوين، سي شي حاجه اللي ما كنعيشوهاش دائما، سي اون اكسبيريونس اللي كتشوف ما وراء الكواليس كي كنقولوا، كيفاش الخدمه ديال هذوك الناس دايره، كيفاش لورغانيزاسيون. بون داكشي الي ايبر اورغانيزي، زعما داكشي بالدقيقه والثانيه كيعرفوا فوقاش تبدا هذه وفوقاش تسالي هذه. دونك كانوا الاجواء ديال التصوير زوينين بزاف، وكانوا حماسيين، وكان كلشي كيضحك. ما كرهتش كون كانوا عندي لي كوليس، كون كان حطيت لكم شي حاجه من داكشي، مي كنا فريمون ناشطين بزاف وفرحانين. بارابور للناس اللي كيسولوا على واش كانوا هما اللي مكلفين بكم هاد لا سومين، يعني كوتي فلوس واش على حسابكم ولا على حسابهم، نقدر نقول لكم انني ما خسرت حتى درهم من جيبي، لا انا لا لي زوتر كانديدات كانوا مكلفين بينا 100%. كنا جالسين في واحد لوبيرج اللي فريمون كيحمق، مالوغوزمون ما كناش كندوزو فيه الوقت بزاف، كنا كنمشيو كنباتو فيه وكنصبحوا الصباح. بون اللي كتبغي تصبح تفيق بكري راه كانت كتبروفيتي، كتخرج للزرده بيتيتر تدور حدا لا بيسين ولا شي حاجه. مي كاين جينيرالمون كنكونوا عيانين، كنفيقوا حتى الوقت بوقتو حتى كيجي هذاك اللي غادي يدينا. بالنسبه لكوتي ماكله وداكشي صراحه كانوا مهلين فينا. شتي راه تكذب عليكم شي وحده الا قالت لكم ما عاملوهمش مزيان، ولا كوتي ماكله ما كانت كتحتاج شي حاجه ما كانتش كتلقى. فريمون كان الفطور فيه كل شيء، هذاك الشيء اللي فريمون غايبغيه كل شيء، كان جد متنوع. زعما الا كنتي كتاكل شي حاجه راه غتلقاها. الغداء اوسي كانت اوسي الغوتي وعاد العشاء، وانتر طون كانوا كيجيبوا لنا بزاف ديال الحوايج، يعني كتطلع كتلقى دائما بوتيتر دانونات ديسير، كانوا بزاف ديال الحوايج انتر طون كيتعطاونا. وعاد كانوا هضروا معانا زعما الا شي وحده عندها شي احتياج ديال شي قهوه في واحد الوقيته معينه ولا شي حاجه، كانت لا بوسيبيليتي انهم يجيبوا لك اللي بغيتي، فريمون اللي بغيتي. دونك في لو كوتي، في هذا لو كوتي ديال الماكله وديال التهليه وديال الاحتياجات ديالنا كله كان على حسابهم 100%. ما خسرنا حتى شي درهم من جيبنا، لدرجه حتى النهار اللي كنت غادي نرجع فيه لفاس كان التران داير غوطار وداونا الماكدو فريمون على حسابهم. واخا سيتي نوتر ديسيجن اننا نمشيو للماكدو ناكلو ونساينو التران، مي حتى الساعه بساعتها ما خلاناش اننا نخلصو، قال لك نو حتى توصلوا لدوركم، ميم ترونسبور كان على حسابهم. كاتريام كيستيون كانت على التصوير، معاياش كتبداوه ومعاياش كتساليوه. شوبينغ اوسي، بون كل وحده كان عندها نهار بوحدو ديال الشوبينغ ديالها، ودورون هذاك النهار توي اوبليجي انك تديبلاصا. دونك كانت لا بيرسون اللي عندها شوبينغ كتفيق بكري قبل من الاخرين باش يلاه كديبلاصا كتوجد راسها وبزاف ديال الحوايج.
فريمون ما كانش عندنا كاع لو كونتاكت معاها 100%. ما كناش كاع كنعرفوا عليها اوكين انفورماسيون، ما كناش كاع كنشوفوا. يعني بالنسبه للناس اللي كيسولوا واش داكشي فيابل، سي فريمون فيابل. زعما ماشي هي حيت هكاك غادي نقول انه فيابل، مي حتى واحد ما خرج شي نهار شي كانديدات ما قالت انه لا راه كنا كنغشوا، لا راه كنا كنشوفوا. ما كنا كنشوفوا حتى شي حاجه، لدرجه انه حتى لي كومونتير ديال البنات كانت كل وحده كدير كومونتير في واحد البلاصه بوحديتها. يعني انا ما كنتش كنشوف لي كومونتير اللي كانت كدير ايمان ولا كانت كدير امل ولا كانت كدير يسرا، وهما كذلك. يعني دابا فاش كنشوفوا الحلقه راه حتى انا يلاه جو ديكوفر لي كومونتير ديالهم، وتا هما يلاه كيعرفوا لي كومونتير ديالي، باش داكشي حتى وحده ما تانفلونسي الاخرى. ماشي حيت انا قلت لا داك الصاك زوين حتى الاخرين غيقولوا داك الصاك زوين، لا حيت انا ما عجبنيش هذا حتى هما ما يعجبهمش. كان كل وحده كتشوف داكشي بوحديتها. الشوبينغ اوسي كنا كنشوفوه اون ديريكت، والهضره شي مرات كانت كتكون ممسوحه، الا تمشي تقول خديت هادي ولا خديت هادي. دونك ما كناش كنسمعوا كلشي، كنا كنسمعوا داكشي اللي خاصنا نسمعوه. يعني الا كانت مثلا اون كانديدات غادي تقول خديت انا هاد لا سانتور غادي نكون بها في الديفيلي، داك لا بارتي كانت كتزول. يعني كنا كنشوفوا داكشي جينيرال وكنا كنكومونطيو على الحويجات جينيرال. يعني ما كناش كنعرفوها كاع شنو خدات. لي ساشي راكم شتيهم انهم كانوا كيكونوا مسدودين، كتاخذهم لا بيرسون وكتمشي. حتى حنا داكشي اللي كنا كنشوفو فريمون كنا كنشوفوها انها هزات لي ساشي وخرجت. ما كناش كنعرفوها اكزاكتومون شنو خدات حتى الديفيلي، لدرجه فاش كتجي للستوديو كانوا كيديرونا في واحد لا شامبر سي لو طون ديال الغوتي ديالنا. دونك كنا كنكونوا كناكلو لو طون اللي هي تبريباري راسها، وكان ستريكتومون انتردي على شي وحده فينا انها تخرج من هذيك لا شامبر. وديجا كانت كتكون معنا اون بيرسون فورسيمون اللي كانت كتحضي انه حتى شي وحده ما تخرج تشوفها، باش فريمون لو طون اللي دخل دير ديفيلي فريمون يكون داك لو سونتيمون داك لا رياكسيون ديالنا ريال. يعني الا تفاجئتي راك تفاجئتي، الا ما عجبتكش راه ما عجبتكش. ماشي يكون عندك لو طون انك بوتيتر تقلب الهضره ديالك اون فونكسيون ديال شنو قالت وحده اخرى ولا هكا. دونك داكشي كان فيابل 100%. وكيف ما كتشوفوا هذاك الشيء كان فريمون هكاك. 5e كيستيون كانت بارابور للحوايج ديالنا، واش كنديو الحوايج. حيت في واحد لا فوتو كنت حطيتها كانت شي وحده قالت لي اذا ملي عطاوك الصباط اذا انت اللي ديتيها. نو، الصباط المفروض عطاوه لنا كاملات ب4 بينا، والحوايج بيان سور اللي شرينا كاملين ديناهم، لدرجه انه حتى الفلوس اللي كيشيطوا لك من الشوبينغ كاع ما كيطلبوا منك انك ترجعهم، كديرهم في داك لونفلوب باش كيديكوفريو الاخرين شحال بقالك ديال الصرف، اي ابري كيعاودوا يعطيوك لونفلوب. دونك كتاخذ هذوك الفلوس الله يجعلك ما تشيطها حتى كامله، تشيط تخسر حتى 400 500 درهم وتبقى لك 1500 درهم، تاخذ 1500 درهم ما كاينش اللي يهضر معاك. هادشي اللي كاين بارابور الفلوس. 6e كيستيون كانت واحد لا كيستيون اللي ضحكتني بزاف، هي واش كيعطيوكم الحوايج اللي كتحطوا في البلاكار ديالكم؟ نو، ما كيعطيونا حتى شي حاجه. اصلا هذاك هو اول نهار كنكونوا كنشوفوا ليكيب سيده شوبينغ حتى كيجيو عندك للدار. دونك فريمون سي دارك، سي حوايجك، سي بيت نعاس. بالنسبه للناس اللي كيقولوا الحوايج كيكونوا كتار وداكشي، بون سي فاس على كاميرا، دونك اوتوماتيكمون كتقاد حويجاتك مزيان، يمكن لك تبدل لهم البلاصه. يعني اي واحد راه غادي يدير هكا، غادي يعرف انه غادي تجي تصور الدريسينغ ديالك، غيقاد الحويجات، غادي يستفادوا، يدير السكان في بلاصه زوينه، الصبابط في بلاصه واحده اخرى. دونك هادشي اللي زعما كيجيكم نتوما بيزار انه داكشي ايبر مستف، راه سي نورمال باسكو داك النهار غادي يكون داكشي غادي يتصور. دونك الواحد كيقاد هذاك الشيء، اي سي 100% حوايجنا ما كيعطيونا حتى شي حاجه. علاش الناس علاش سولتني هاد البنت هاد لا كيسيون؟ حيت قالت لك الا ريماركي كو الحويجات والصبابط سورتو نقيين. بون سي نورمال كو غادي يكونوا نقيين، واش انا غادي يجيو غادي يصوروا لي الصبابط ديالي وغنخلي السبرديله موسخه كيف ما كنكونوا بها دائما؟ نو، اوتوماتيكمون سوا كتصبنها سوا كتغسلها سوا كتنقي هذاك الشيء، دونك اوتوماتيكمون داك الشيء كيكون زوين. وحتى هما الصراحه الحاجه اللي عجبتني انهم il te valorise في ليميسيون. دونك باغ اكزامبل الا بان لهم كيجيبوا معاهم ايكران اون فيت، يعني الا بانت لهم كاينه اون تاش في شي ساك ولا شي حاجه، ما كيبغيوش انهم يخليو الواحد يتبهدل على شي اون تاش. باغ اكزامبل شي حاجه كيقول لك هذيك راه بانت فيها اون تاش مسحها ولا شي حاجه، دونك اوتوماتيكمون داكشي كيبان زوين. سي سكو فوز اتوندي اوسي نتوما كتبغيو انكم تشوفوا حاجه زوينه. دونك سي لو كاد ديال ليميسيون، كتبغي تفالوريزي الواحد
وتبين حويجات نقيقين، وتنتوما راه الا جا شي واحد يصور لكم شي حاجه ديالكم غادي تنقيوها باش تبان زوينه. سيتيام كيستيون كانت هي واش كتبقاو تما حتى كتسالي المسابقه؟ وي باسكو راكم فهمتيو شي شويه ليدي انه ما كيبغيو حتى شي حاجه تخرج، وانه اون فوا تشوف الحاجه كيبغيوك دير داك الساعات لو كومونتير باش لو كومونتير يكون ريال، ما كيعطيوكش لو طون انك تفكر ولا تكون ديجا شفتي الدريسينغ ديال الوحده. باغ اكزومبل كيكون ان دريسينغ كيكون كيدوز في التلفازه حدانا اكران كبير والكاميرا هنايا كتكون كتشوف الحاجه كيوقفوا وكدير لو كومونتير، دونك كيبغيو يكونوا فريمون داكشي غير. دونك اوتوماتيكمون تسالينا كاملين بوندون توت لا بيريود ديال التصوير كنا كاملين باش داكشي يكون غير. لا ويتيام كيستيون كانت بارابور لي ماغازان فين كاينين وكيفاش كيختاروهم لكم وبزاف ديال الحوايج. بون هادي اول حاجه درنا فاش مشينا لسيدات شوبينغ. النهار اللي وصلنا درنا ان تيراج او سور، كانوا 4 ديال الوراق كل هكا ميلونجي على لو تور ديال كل وحده، يعني ماشي انا اللي اختاريت نكون الثانيه ولا انا اللي اختارت تكون الاولى، نو سي الزهر ديال كل وحده. كانوا وريقات اللي كل وحده فينا هزات ورقه، داك الورقه اللي هزيتي فيها الرقم ديال لو تور ديالك، وفيها اوسي لي ماغازان اللي جاوك او هازار، كلهم كاينين في كازا وفي احياء مختلفين، دونك مره معارف كل مره فريمون وشنو، دونك سي زهرك 100%. لا نافيام كيستيون كانت شكون اللي كيهضر، شكون الصوت اللي كيهضر في سيدات شوبينغ. بون هاد لا كيستيون بزاف اللي عارفين الجواب ديالها، باسكو بزاف اللي تعرفوا على الصوت ديال رشيد الادريسي، الصوت اللي زعما صراحه معروف بزاف سورتو دابري كوميديا شو اللي كنا كنتفرجوا فيها بزاف صغارنا. كاين اللي كيقول لي اوسي واش شفتيوه؟ بون وي شفناه، ماشي غير زعما تا داروا المونتاج، افيكتيفمون هضرتو ما كناش عارفين لي كومونتير ديالها، يلا حتى حنا اكتشفناهم اي تا داروا بيان سور المونتاج عاد داكشي سولون لي تكنيك ديالهم ما عارفين واش حنا، مي جا عندنا سلم علينا كوميم، تلاقيناه تصورنا معاه ضحكنا معاه، اسيستا شي شويه التورناج وداكشي. بون كان كيطلل علينا ساعه سي اون بيرسون لي فريمون سي سامبا. بون كيف ما كيبان في الصوت ديالو ضحوكي ونشوطي ومعروف بداك الصوت ديالو لي اسي سبيسيال. بون وي شفناه تلاقينا معاه وكنا فرحانين اننا تلاقينا الصراحه. اون اوتر كيستيون كانت على العلاقه ديالك مع لي بارتيسيبانت. شتي راه ما كانش كاع حس التنافس بيناتنا صراحه، فريمون كنا خواتات. بون ديجا في البلاصه اللي كنا كنباتو فيها ما كناش كنباتو انصامبل، كانت كل وحده عندها بانكالو ديالها، دونك كل وحده عندها حويجاتها ولا شامبر ديالها وكلشي ديالها، ما كناش كنباتو انصامبل. مي كنا كنتلاقاو طوط لا جورني، يعني كنتفارقوا اونيكمون في الليل، حتى كدير داك جوج الليل عاد كنا كنتفارقوا وكنشوفوا دو بونور وكنمشيو كنصوروا وداكشي كامل. دونك كنا ولفنا على بعضياتنا بزاف، تعرفنا على بعضياتنا بزاف، هضرنا على حياتنا، هضرنا على لي غيف ديالنا، كنا بحال الخواتات فريمون. يعني انا مثلا فاش كنشوف اون بارتيسيبانت قالت مثلا كما عجبنيش هذاك ديال غيتا، ما غاديش نحس انها حيت ما كتبغينيش، نو انا راني متاكده وعارفه القلب ديال كل وحده فيهم، باسكو عاشرناهم اون لونغ بيريود، دونك كتعرف الوحده كي دايره اوتوماتيكمون. هذاك السما انا في عادي يحترم، عادي انه ما تعجبنيش اون بيس ولا هي ما تعجبهاش، دونك سي نورمال، زعما ماشي شي حاجه كاع اللي ممكن يبقى فيك الحاله ديالها. قلت لكم كنا ايبر خواتات وسيريوزمون واخا كان مربح سيدات شوبينغ ولا تنبغي نعاود هاد ليكسبيريونس ونبغي نعاود نتلاقاهم ونتعرف عليهم، باسكو دوزنا والله الا دوزنا شي حاجه زوينه وسبيسيال واللي كتعلم فيها بزاف د الحوايج. اون اوتر كيستيون كانت بارابور ليلى حديوي. بون كانوا بزاف ديال لي كيستيون في هاد لو سانس، واش كتشبه كيف ما كنشوفوها، واش كانت ظريفه معاكم، واش كانت معاكم توت لا بيريود. بون لا فيريتي حتى هي سي اون بيرسون اللي نقدر نقول ليها انه كينطبق عليها المثل ديال المظاهر خداعه، سي فريمون ما كتشبهش لراسها صراحه في لا تيلي، باسكو لي بلو جونتي كو
كو داكشي اللي كيبان. سي نورمال باسكو كتكون فاس على كاميرا خصها تهضر بون فاصون لي اليغونت، اون فاصون لي باينه انا ونكون. ما غاديش نكون حدا لا كاميرا ولا انت اللي كتفرجي فيا وتكوني ما غاديش تكوني شي حدا لا كاميرا وتضحكي الضحكه اللي كتضحكي بها مع صاحبتك، ولا تجلسي الجلسه العوجه اللي كتجلسي بها مع صاحبتك. نو سي ديفيرون، خاصك تهضر بون فاصون شي شويه ريسبكتويوز للناس اللي كيشوفوك. مي في لي كوليس كانت كتموت معنا بالضحك، كنا كنضحكوا انصامبل، بلاتنا انصامبل، كانت فريمون انسانه عاديه كتحس بالواحد عادي، ماشي داكشي اللي كتشوف في التلفازه ولا تحسب في راسها كيف ما الناس كتبان لهم. نو سيتي با دو تو لو كا، بالعكس كانت كتقولنا قد من هنا هذه باش تبان لك زوينه، وهي عتني كتقولنا ياك وصافي مزيانه نبداو. يعني اليتي اسي سامباتيك معانا وكتضحك معانا ومع ليكيب كامله. بون سي اون بيرسون اللي غزاله الصراحه بزاف بزاف. جينيرالمون كانوا هما اكثر لي كيسيون اللي طرحوا عليا، غير كيتعاودوا بزاف ديال لي فاصون. اسيت انني نجمع بليزيور كيسيون بارفوا في اون كيسيون باش دغيا نوصل لو ميساج. هادشي اللي كاين. بغيت نقول لكم حاجه وحده اللي صراحه اكثر حاجه مهمه وبغيت نقولها في هاد لا فيديو، هي ما نحكموش على الناس من شوفه كي كنشوفهم في انستغرام ولا كي كنشوفوهم، باسكو شفت بزاف ديال لي كومونتير اللي صراحه جارحين واللي ما نتمناش انهم شي نهار يجيوني. باسكو هادشي راه هادوك الناس اللي كتشوفوهم في انستغرام راهم ناس يعني عندهم مشاعر، يعني باش تقولي لها ولا تسبيها حشومه. بوتيتر ان كومونتير اللي كتنقديها ولا ما عجباتكش ديك اللبسه سي با غراف، سي نورمال، هذاك رايك ويحترم. ولكن باش نوصلوا للسبان ولا تسبي لها عائلتها ولا تقول ما مربياش ولا ما عندهاش ولادها ولا حشومه، الواحد كيبقى فيه الحال. نحنا ناس اللي عندنا صراحه دي سنتيمون بحالكم، يعني كيف ما انت ما تبغيش اللي يسبك، راه حتى هذيك اللي كتسبيها راه ما غاديش تبغي تسمع هذاك الشيء. ولا بروف اللي غادي نحط على هذه النقطه هي انا وادع عندنا ان سول كونت انستغرام، متفقين على لو كونتوني اللي غادي نحطو، ولكن مابونيين لبزاف ديال الناس اللي حتى حنا كيعجبونا وما كيعجبوناش بجوج بينا. يعني انا مابونيه للناس اللي كيعجبوني، وادع كنشوفو كيتابوني لواحد الناس اللي انا ما كيعجبونيش. ولكن واش نقول وادع علاش تابونيتي لهداك راه حامض ولا لهديك راه بهله، ولا هو غادي يقول لي هذيك عاوتاني حتى هي حامضه؟ نو ما كيقوليش، سي نورمال. واخا اوني ان كوبل متفقين على ان سول كونتوني، ولكن الحوايج اللي حنا كنبغيو ولا الناس اللي كانت انتريساو ليهم ولا اللي انسبيريونا كيختلفوا. دونك هادشي سي شي حاجه اللي عاديه. بون تو سامبلومون الا ما كيعجبكمش الواحد ديزابوناو له، ما تبقاوش تتابعوه وصافي، تابعوا الناس اللي كيموتيفيكم ولا اللي كيعجبوكم. بون هادشي اللي بغيت نقول، خليكم بوزيتيف، وهادشي نحاولوا نطلعوا بعدياتنا. راه كيف ما قلت واحد لا ستوري، il y a la place pour tout le monde، وهذا العالم كبير وراه قادنا كاملين اننا نطلعوا. بون ماشي حيت هذيك طلعت راه حتى انا ما غاديش تبقى لي بلاصه، سي با دو تو لو كا. اي فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم. غرو بيزو. وسختيني انا معاك. انا بهادشي هذا فيه شي ساعه فيلم هندي. اخي دبر راسك في المونتاج، انا سوقي فيك، انا ما سوقيش فيك مونطي ولا بس مونطيش قطع ولا بس قطعوش، تعذب ولا ما تعذبش. وبارك هاد اللقطه دايزه حتى هي في الفيديو. ما تقولهاش. خليونا بوزيتيف كنبغيو بعضياتنا. هادشي اللي كاين، ياك هادشي اللي كاين. لا اقطع يا ودي.